صباح الخير حبيبي. ليلو، مامي مامي، يا أجمل ولد في الدنيا. ليلو، صباح الخير. يلا نوض. وليد، وليد، نوض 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 نوض. صباح الخير بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير وعلى خير؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى انه نلقاكم في اتم الصحة والعافية. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم نهاري باذن الله. دابا يلاه فيقت وليد، ما فيقت ولكن باقي ما فاق. وليد صباح الخير. صباح الخير الحبيب ديالي. ايوا وليدي لالا بدلت لي حويجات ولبست ليه كيطمه، وها هو الفتول ديالو، درت ليه البيض البلدي مع شوية زيت العود. ايوا صافي وعنفتلو، ومن بعد نمشيو l'école. حنا انا l'école ديالي ماشي بحال l'école ديالكم، OK؟ ايه ياك انا مجتهد، انا كنقرا مزيان ياك. فيك الزهر الحبيب ديالي. يلا انا وكل وليد وتمشي ماما حتى هي تبطل ونمشيو مرقد ياك. نفتلو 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 ولدي، نفتلو، ناكلو هم هم، ناكلو هم هم الفطور. نقولوا بسم الله. ماذا نقول عند الأكل؟ نقول بسم الله. يلا بسم الله، بسم الله. انت زوين، انا كناكل، نتوما ما كتاكلوش، نتوما كسلة ما كتبغيوش تاكلوا، نتوما كسلة ما كتبغيوش تاكلوا، ما كتاكلوش بحالي انا. شوفوا انا كناكل مزيان. ايوا دابا انا بديت عليا غنفطر وليد ونمشي حتى انا نفطر. درت هكا القهوة، خليتها هكا، خليت الحليب فوق النار هو والقهوة. ايوا صافي غنفطر وليد ونمشي حتى انا نفطر ان شاء الله، ونبداو نهارنا يا ربي يا ربي باذن الله. والله يجيب الشفاء لوليداتنا يا ربي، امين. ياك ليلو ما ديوهاش على البيت مرونة. ايوا واش غنديرو، ماشي مشكل. يلا قولي بقاو معايا، قولي بقاو معانا. دابا وصلت 48. ايوا السي وليد رانا فيقتو من النعاس. ليلو ليلو نمشيو للمركز، نمشيو يلا نتوكلوا على الله. ايه نتوكلوا على الله، نمشيو l'école ديالنا حنايا، نمشيو l'école ديالنا ياك وليد، نمشيو l'école ديالنا. الله يسمح لينا من الوالدين، والله الا تعطلت كاع ما القهوة ديالي كاع ما كملتها. ايوا هذا حالنا ياك وليدون، قولي هذا حالنا يا امي. جرى جرى، الحمد لله على كل حال. الله يدير لنا هذا الشيء يا ربي اجر. الحمد لله بعدا المركز كاين غير حدا الدار، كان المركز بعيد، كنا لا اله الا الله، كون دائما الالغاء الالغاء ياك ليلو. الله بسم الله توكلنا على الله. وليد وليد مالك؟ زوين وليد، زوين زوين وليد. زوين ايه بقى؟ يعني حلو، مش مش زوين. صافي الحب ديالي صافي. انت زوين، انت زوين، انت زوين، انت زوين والله، زوين و60 زوين. وليد مرهق واهداء كمان. الكل مرهق. خلاص يا حبيبي، لا والله. تعالي نقف، تعالي نقف. تعالي تعالي تعالي، شوف شوف شوف، wow كثير حلو. لما ما بيشتغلوش بتعصب. طب انت بتتعصبي ليه طيب؟ ايوه بتعصب لانه ليش ما بيشتغلوا كده. والله صعب. هو اصلا الدنيا صعبة. الدنيا صعبة والحياة صعبة. الحياة صعبة. بس لازم نحن نخليها تكون حلوة. هتخليها حلوة؟ ايوه، الا ما خليناهاش نحن حلوة ما غاديش نتسناوها حتى تكون هي حلوة، لان ما راح تكون حلوة. عشان كده مش هتبقى حلوة ولا حاجة. ياك السي وليد، والله اليوم صحيت الساعة 5:30 دلوقتي. ليه كده؟ بنفسي لأنه هو صح الساعة 5:30. يا لهوي، تلاقيكي عايزة تنامي. والله تعبت، راح نروح نجيب الدجاج وندير الغداء ناكل وننام. بس عندي الساعة مش عارفة واش غيشتغل من الساعة 5 مع الدكتور هذا ولا لا. الله، ليه كده يا وليد؟ ايوا الحمد لله على كل حال. ياك السي وليد، دابا حنايا نبقاو نجيب غير هكاك نضيعوا في الوقت. نضيعوا الوقت الحبيب ديالي. شو وليد شو تعبان تعبان وليد. نمشيو للدار، نمشيو للدار، نمشيو للدار، يلا نمشيو للدار، يلا يلا نمشيو للدار. وليد طامي تايوي، عييتي؟ ما فيك اللي يخدم، ما فيك اللي يخدم مسكين. شوفوا كيبكي حتى ولا احمر. ما فيك اللي يخدم. عايز اجازه؟ بغيتينا ناخذ اجازه؟ صافي صافي صافي. ما عندوش كاع الخاطر يخدم هاد اليومين. البارح لغينا كيف ما قلت لكم جوج الجلسات، اليوم عاوتاني هادي راه لغينا وحده، وباقي عندنا جوج بالليل، ما عرفت واش غيخدمهم ولا لا. ايوا هذا اصلا لغيت ليه غدا، غنشوف زعما واش عيان ولا هذا، ونمشي نخرجو شوية يتفسح. ياك وليد انت غير سمعتي تفسح وانت تدور. ما بغيتيش تخدم ولدي، عييتي مساكنه راه كيعياو. هادشي راه روتين دائما دائما دائما، الله يحسن العوان، وكيديروا مجهود كبير كبير. ياك ليلو، ياك حبيبي مساكن، الله يكون معاهم ومعنا يا ربي. ودعواتكم ولا وصلتوا هنايا ما تنساوش انكم تدعموني، تدعموا وليد، حيت صراحة هادشي درتو على قبله هو ان شاء الله. ويا ربي ان شاء الله بالشفاء، وربي يسر لنا الامور ديالنا يا ربي. ما تنساوناش من دعائكم وتشجيعكم وتعليقكم اللي اكيد كيحفزنا وكيحفزني انا باش ندير هكا فيديوهات ان شاء الله يا ربي على قبل والدو. ياك والدو، هاد القناة ديال والد، ياك ماشي ديال ماما، ديال والد. ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش انكم يعني تبارطاجيو هكا هاد الفيديوهات ديالي مع الناس اصحاب الاصدقاء ديالكم وهذا، باش ان شاء الله تكبر العائلة د والد. ياك والدو، ياك ليلو. ان شاء الله غنمشي دابا نطيب الغدا، ايوا ونصلي الظهر، وانتم معنا ان شاء الله. ايوا هذا هو الغدا ديال اليوم. درت شوية ديال البصله وديال شوية الدجاج مع البصله وهذا الحمض المصير. ايوا هذا الغدا ديال الوليدات غنطحنوا ليهم. ايوا كل نهار رزقو. ايوا دابا يلاه دخلنا للدار كيف ما كتشوفوا، راه بدلت عليا وهذا حيت مشينا للمركز في العشية. ما صورتش معكم صراحة العشية حيت كان عندي بزاف ما يتقضى. المهم خليته في المركز ومشيت قضيت داكشي اللي الاغراض ديالي، يعني قضيت داكشي اللي خاصني للدار وهذا. ايوا الحمد لله بعدا خدم مزيان. كان عنده الحصة ديال DMI والحصه ديال OBT. ياك ليلو، العشية خدمتي مزيان. خدمتي مزيان العشية، خدمتي مزيان العشية. قولي لهم يلاه مع السلامة، قولي مع السلامة. الشكاره ديالي فين لحتها؟ صافي هكا وحق الله من 5:30 ديال الصباح، حيت فيقني اليوم وليد ما بغاش ينعس ونهار عامر. ايوا الحمد لله على كل حال. على قبل ولدي غندير اي حاجة نصبر. غنخلي دابا وصلنا للنهاية ديال الفيديو، خليتكم على خير ان شاء الله. نتمنى انكم تدعموني في هذه القناة هذه على قبل وليد، وان شاء الله نزيدوا بها القدام ونكون عائلة واحدة باذن الله. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.